درنا كذلك واحد المجهود بالنسبة للحوم. وهنا بغيت نقول لكم الواقع اللي هو تنعيشوه. نتوما عاقلين في عيد الاضحى كنا خلينا فتحنا المجال ديال الاستيراد ديال اللحوم ديال القطيع بالنسبة لعيد الاضحى، وعطيناهم 500 درهم الناس اللي تيستوردوا لكل كبش اللي غيتم الاستوراد ديالو. ولكن المشكل وهو دخلوه ب 2000 درهم وباعوا لكم 4000 درهم. وقع الاستيراد دخلوا 100,000 ديال الرؤوس ديال القطيع، وانه دخلوه ب 40 درهم 60 درهم الكيلو. وشحال تيبيعوا لكم اليوم؟ وقع التخفيض، كانت 140 هبطات 120 110 درهم، ولكن غالي بزاف. علاش؟ لانه ما زادوا في الارباح ديالهم. وانا بغيت نقول لهم اليوم وحنا في شهر شعبان، اتقوا الله في المغاربة.